صلوا على محمد. اللهم صل. طبعا هذه الكلمات طبعا تحكي قصة سفر إلى ديار المصطفى صلى الله عليه وسلم المدينة، والنشيد إن شاء الله أنا معروف ترددونه. تنشد يا سعد؟ لا يعطيك العافية. روحي وراحلتي في هداة الأسحار تطوي الدروب إلى مدينة المختار. روحي وراحلتي في هداة الأسحار تطوي الدروب إلى مدينة المختار. كأن راحلتي إذ تسمع الأشعار على الحرير جرت تستعذب الإبحار. وكلما اقتربت من موطن الأنصار تحدثت عيني يا عيني، تحدثت عيني بدمعها المدرار. ولاح لي أحد يبثني الأسرار يروي محبته لسيد الأبرار. سري لديها تبدى فقلت كوني أمينة يا ناقة الشوق إنا نسير نحو المدينة قولوا سري لديها تبدى فقلت كوني أمينة يا ناقة الشوق إنا نسير نحو المدينة وأبحرت في خطاها والقلب ذكر لطاها. وأبحرت في خطاها والقلب ذكر لطاها. والعين أجرت جمانا تروي جمال المدينة قولوا سري لديها تبدى فقلت كوني أمينة يا ناقة الشوق إنا نسير نحو المدينة وفاح عطر الجنان فما ملكت جناني. وفاح عطر الجنان فما ملكت جناني. وفاح عطر الجنان فما ملكت جناني. كأنما طار مني الشم ريح المدينة عيني سري لديها تبدى فقلت كوني أمينة يا ناقة الشوق إنا نسير نحو المدينة ألفيت فيها الحنانا وذقت فيها الأمانة. ألفيت فيها الحنانا وذقت فيها الأمانة. بلغت أسمى جوار لما دخلت المدينة عيني سري لديها تبدى فقلت كوني أمينة يا ناقة الشوق إنا نسير نحو المدينة نسير نحو المدينة.